الرجال كل ساعة شكل وكل ساعة خلق، مرات بفوت عليكي مشتاق لك خيرات الله ومو مصدق امتى يشوفك، ها، ومرات بفوت بوزه سابقه. انت كيف ما انفع تستقبليه بوش ضحوك وبشوش، واول كلمة تطرقيها اياها اهلين ابن عمي، ان شاء الله ما بتبلى هالفوته، الله لا يحرمني من جلايبك، يعطيك العافية تقبرني. قولي على قامتي شو بدي اتجوز مجنون انا امي؟ لا مو مجنون لك امي، بس الرجال غير رب العالمين ما بيعرف شو صاير معه بشغله، معصب من حدا، متخانق هو وحدا، قال الرزقه معه، هيك شيء يعني. وان شاء الله بده يتفشش فيني؟ امي المرأة سكن للرجال ومطلوب منها تهدي باله. وهي مين بده يهدي باله؟ امي رح اطرقك بطشت هالبندوره على نافوخك، عطسك بزر مخك المعفن، امنتوا بالله شو العرق بيسقي. فهمت عليك، بتقصدي عمتي. ايه منيح اللي فهمتي، روحي من.